هي عم تشيلها هيك من شان شكلها، نحن بنقلبها، بس بتعرف شو رح يصير؟ رح يطلع شكلها ما كتير حلو. ننوش بتحب الترتيب هيك، بتحب تصفن، عرفتوا؟ ايه انا بصراحة زمان صفيت إيه. ما بحب ايه يعني نحن فينا نقلبها عادي، بس الفكرة انه منشان يطلع هذا الشكل، انه شايفين بده مثلا سلق بياكل سلق، بده باذنجان بياكل، يعني okay مو مزبوط حبيبتي؟ عم تاكلي؟ ندوق وحدة سلق شهي. لك ايه ايش هيك؟ ما عاد تسع هيك؟ ما عاد توسع؟ طيب انا برايي الله، الفليفله والبندوره حطيهم لحال، شو رايك؟ صحن. لحين بصحن؟ ايه حطيها حطيها، حرقتي حالك. في بطاطا فرطت كمان. شوفوا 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 لي هون تحت الغرام، الغرام الغرام. ما قدرت اشيلهم. ها؟ ما عاد ينشالوا معي. ليش؟ بدي يفرطوا؟ ايه لانه حبيبتي حطيها هيك من تحتها بشي وشيلي يا عمري. خلص انا مزبطه. تعي شوي، خدي هاي بهاي. لا لا حبيبتي. لك شو عم يصير برا؟ بهاي بهاي. بحب شكلها هيك. طيب. بحب شكلها هون بالصحن ارتب. طب خلص انت بس شيلي العظم اذا بدك اللحمة وخلص، ما بقى تحطي، يعني في منيح. اذا ناقص نرجع بنحط. بالضبط. يا سلام يا سلام على النوش، الله لا يحرمنا الجمال كله. يا عمي. جمال، فن، تهذيب، ترتيب، مطقنه، مركنه، منظومة، فرجه. شو شو هالكوسايز هذا الصغير؟ هيك صغار كثير كسي. شو اسمها؟ كريستينا. كريستينا. لسه بتقول كريستينا. كريستين. كريستيانا يا. خلص انا اخذتها عرفيتي لانه okay اللحمة. صارت الله يعطيني كريستيانو، بس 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 احفظي اسمي. okay نحط اللحمة هون بالنص. يا سلام يا سلام عليك، يي شي عم بتنهنه نهنه، شي بفرض حبك يا جميل، فرض حبي انا. حطي حطي يا حبيبتي، ليش معذبة روحك؟ امسكي كرمال الله. حبيبي. كرمال الله شو عم تحرقي حالك؟ امسكي حبيبي، ها شيلي شوفي، ها خلص يا روحي يا روحي، وقفي شوي، ها عشو عشو معذبة حالك؟ لا فكرت شو اسمه تبع البهار. لا خلص ها تبع التيسون قصدك. خلص خلص ثواني حبي، انا بتصير كثير رز ما بحب. استغفر الله العظيم. خلص بحرق بالملقط هلا اللي فرضى كل هالمنسف وقفت عليه بشوية اللحمة صارت هيك فوق. لانه تحت مرقه بتحرقي ايديكي، بتحرقي حالك. يا سلام على هالموزه، يا رب ما ياكلوا اكله يوسف يا رب. طب شايف هدول كيف معلقين؟ هلا بس نقعد برميه من جهتي لهي الموزه. انا وجبتي مفتوحة، ايش ذنبي انا؟ ايش ذنبي؟ حطي حطي، الله لا يحرمني جمالك. عن جد ما ضل في مكان، ما شاء الله. لسه بتقلي قليل؟ اسم الله بارك. الله يعطيك العافية، الله يعطيك العافية، ما بقول لك غير هيك. الله يسلم هالايدين الحلوين ولا يحرمني اياهم انا. كلام حلو احسن ما ننزل على سوق الذهب، عرفتوا؟